السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة الفصول الأربعة. اليوم غندير معكم الصوبة ديال قرعة حمراء والبورو اللي كتجي لذيذة ورائعة وما كتسخاوش بها إلا شربتوها. ودابا غندوزو المقادير. كيلو ونص ديال القرعة، عندي واحد جوج بوروات يكونوا كبار، عندي 3 تويمات، وبطبيعة الحال غنديرو غير المليحة والإبزار. ودابا غنقطعو القريعة ديالنا هي الأولى، عاد غندوزو باش نديرو البورو. انا نشدها هكا نديرها هكا ونحيد لها الجلدة التحتانيه. نحيدو لها الجلدة هكا، وبالنسبة للتقطاع تنقطعها عشوائية بحال هكا، طريفات يكونوا صغار. اللي نقيتها غنقردها حتى غنساليها كاملة. زوينة هادي وصحية. خصنا مع هاد البرد نوعو شوية. هكا لان القرعة دغيا كطيب في الماء هكاك، خصوصا الا كانت صوبه ملي كتحيد لها هاد القشرة القاصحه القرعة دغيا كطيب، كتشدش الوقت كثير. صافي غنبقى هكا حتى غنقردها كاملة ومن بعد نبداو في البورو. صافي سالينا القرعة في التكراد سريعة، راه ما كتشد لا وقت لا والو. ان شاء الله هادي ديروها حتى في رمضان، الله يدخلو عنا بالصحة والسلامة. صافي ودابا غنقرب البورو حتى هو غنديرو طريفات صغار. من الاحسن ديروها بالبورو، كاع les soupes ديروهم بالبورو كيطلعوا واعرين، كيعطيهم واحد المذاق خاص، كاين ما احسن من البورو. الصوبه دائما قطعوها عشوائي لان غتطحن ماشي مشكل. تبارك الله الخضرة كلها طرية. دابا غنزيد عليها 3 تومات، نديرو ابزار ومليحه. غندير واحد اطرو وربع ديال الماء يكون سخون. صافي ودابا غنشعلو عليها، غنخليوها طيب تقريبا عندنا واحد 30 دقيقة ومن بعد غادي نطحنوها. صوبه عندي 3 الفرماجات عاديين وشوية القزبر ومعدنوس، غنديرهم على الصوبه ونطحن. بعد ما طحناها دابا غندوزو للطبق النهائي. دابا غندوزو للطبق النهائي ديالنا. انتوما شوفوا كي كتجي، اللي بغاها خفيفة يزيد فيها شوية الماء، بطبيعة الحال يكون الماء سخون. ودابا غنديروها في الزلافه اللي غادي نقدموا فيها la soupe ديالنا. كتجي خفيفة وكتجي زوينة وتتجي كريميه. صافي هذه هي la soupe ديالنا ديال القرعة والبورو والفرماج. كما كتشوفوا كتجي لذيذة، كتجي رائعة وصحية، وما نشرحش لكم في المذاق كيفاش كتجي مع داك البورو. ومني كنديروا لها الربيع في الاخر كتعطي واحد اللذة هائلة. وكنديروا معاها خبيز اللي كنديروا فيه غير الثومه والبصله، الثومه والربيع والزبده وشوية التحميره وشوية البزار، وكنحمروهم غير في البانيني باش كناكلوا معاهم الصوبه. كيجي مقرمش انتوما بحال هكا كيجي وكيليق في الصوبه، واللي يبغى كيدير حتى بحال هكا، وكنرميو فيها الخبز بهذا الشكل وكناكلوا الصوبه ديالنا. كنتمنى la soupe ديال القرعة اللي درت معكم تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا لنا like وتابوناو معنا وتجربوها وديروا لنا تعاليق زوينة، والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.